ركز معايا كده عشان النهارده انا هعمل لك عرض دمار. طب ايه العرض اللي انا هعمله لك؟ مبدئيا كده بس تعالى اعرفك ده ايه. قدم كده يا زياد، قدم كده. ده كده اول لون معانا، اللون الابيض اهو، ده الجناح اهو. قدم كده عليه يا زياد، قدم عليه كده. اطلع كده معايا يا زياد، اطلع كده. ادي الجناح اهو معاك على السقف اهو. قدم كده يا زياد. شايف شكل الجناح عامل ازاي؟ قدم كده عليه يا زوز. وادي الازرق اهو كمان كده، انت معاك الابيض والازرق، وادي كمان الجناح الاحمر كده. انت معاك الوان الجناح كلها موجوده عندنا بفضل الله. العرض بتاعنا ايه بقى؟ بص، هو العرض بتاعنا مش ليك لوحدك، ليك انت واصحابك. بص بقى، انت هتيجي انت واصحابك، هتاخد 1 2 3 4، هتاخد الاربعه جناح، وهتاخد معاهم واحد كمان هديه، الخامس فوق الاربعه. تيجي بقى انت واصحابك تاخدوا الاربعه وتاخدوا الخامس، هيكون هديه فوقهم. استنيهم. وادي العيون كمان اهي وصلت من تاني بفضل الله. اي كميه انت عايزها موجوده منها باذن الله. قدم عليها كده يا زياد، قدم عليها كده. دي العينين اللي احنا بنحطها في وشين الكلاكسات.